سلام البنات، مسا الخير عليكم خياتي، مرحبا بكم كامل. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا مهنيين وفرحانين، صحيحتكم لاباس، واش راهم وليداتكم جملتكم. اليوم جيتكم بروتين بعد غياب. على كل حال عندي وقت 3 jours ولا ما طليتش عليكم، مالفا كل يوم نحط معاكم روتين ولا. المهم نقول لكم سمحوا لي بزاف على الغياب، الله غالب، ولا غير كنت عيانه شوية دبش عليكم. قلت اليوم نشارك معاكم هذا الروتين المسائي، وعلى كل حال هذا الروتين يعني تابع للروتين اللي فات. قلت لكم في la vidéo اللي فاتت اللي شافتو كنت راح نشارك معاكم روتين يوم كامل، ومن بعدك حطيت لكم برك روتين صباحي مع دوك المشتريات تاع ال cosmétique. واليوم كملت لكم روتين يعني هكا مسائي، شو النهار قسمته لكم على زوج. و bien sûr نشارككم في هاد la vidéo فرحتي واش كنت شريت لشهر رمضان. واخيرا الحمد لله يا ربي، كيما يقول لك ربي قدرني وشريته. صراحة شحال وانا متمنيات وشحال وانا حابة نشريه. نقول لكم كملوا معايا la vidéo باش تشوفوني واش شريت. bien sûr حبيباتي ما تنساوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، وما تنساوش تخلوا لي j'aime la vidéo، خلوا لي تشجيعاتكم هكا باش au moins نتحفز ونولي ليكم بكل نشاط وطاقة ايجابية. كما راكم تشوفوا خياتي، كما قلت لكم هذا la vidéo تابع الروتين اللي فات. هنا كنت مع العشية، كنت سيقت كامل الحالة، غسلت كامل الماعن، كانوا بقاو لي برك هذوك السنيوات كيما طيبت الخبز. كنت شاركت معكم هذاك الخبز تاع الورده ولا خبز رمضان، يجي بزاف خفيف، يجي هايل مع شريبه الله الله، ولا للسحور اللي يحبوا يشربوا قهوة بحليب مع الخبز. ولا نقول لكم تلقاو اكيد الوصفة في قناتي الثانية. نرحب بكم كامل. ومن بعد حبيباتي هنايا كنت طيبت بعد ما كملت شغلي. على كل حال سيقت الحالة، فرشت هذيك الزربيه في الارض، parce que كان البرد بزاف. وانا عندي بنتي تحب ساعات تحب هكا يقعدوا ولادي يحبوا يقعدوا في ال couloir، surtout على جال الشوفاج يكون ال couloir دافي. مالا فرشت لهم هذيك الزربيه باش يقعدوا فيها. المهم ومن بعدك هنا حبيباتي جيت طيبت القهوة كيما شفتوا. قلت هكا نشرب قهوتي، كان بقالي الفطير تاع الصباح كنت درتو في الفطور، بقالي وشربنا به القهوة، الفطير مع المعجون كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ما شربت قهوتي وكلش، كنت درت العشاء. كنت درت شطيطحة دجاج في هذاك النهار، وما حبيتش هكا نزيد معاها البطاطا ولا نقلي معاها البطاطا، parce que كنت غليت الشيفلور الصباح، مالا قليت هذاك الشيفلور كيما راكم تشوفوا. قلت على كل حال ولادي ما ياكلوهش، قلت هكا ندير شيفلور وشطيطحة دجاج وخلاص. هذا هو كان العشاء ديالي. وكما قلت لكم نرحب بكم كامل ويعطيكم الصحة كامل. أي وحدة تخلي لي j'aime، تخلي لي commentaire، أي وحدة تشترك في القناة تاعي، نقول لكم كامل يعطيكم الصحة وإن شاء الله في ميزان حسناتكم حبيباتي. وانتوما قولوا لي واش راكم، واش حوالكم، كاش شتا عندكم، كاش برد؟ حنا شتا يعني الله يبارك هاد العام، الحمد لله يا ربي. حنا برك نقولوا ان شاء الله يكون غيث نافع لا ضار فيه، هذا مكان. والحمد لله كما قلت لكم ربي رحمنا وعطانا هاد الشتيوه، يعني الله يبارك. برك البرد هي الشتا ولا غير الحمد لله يا ربي. حنا برك البرد هو اللي شوية، surtout البلايص هكا اللي يكونوا باردين بزاف، ولا كي ما يكونش هكا التاويل في الدار ولا هذيك اللي نحسوا بالبرد زيادة. كما راكم تشوفوا خياتي هنا كنت درت شيفلور تعرفوا، كنت درت له برك البيض، ويعني ما درتلوش هكا كاش حاجة، درت له برك البيض وشوية معدنوس ودوزنتو، ما حبيتش ندير له الثوم، كنت ساعات ندير له mais في هذا النهار ما درتلوش هكا، قلت ندير له برك هكا حاجة هكا خفيفة. هذا ما كان قلت لكم درت غير البيض والمعدنوس ودرت les épices، الملح، فلفل كحل، شوية فلفل عكري، هذا ما كان خياتي. ونغطس هذاك الشيفلور ونقليه. وهنايا كانت شطيطحة دجاج ديالي، يعني مشاركتها معكم في القناة. تعرفوا شطيطحة دجاج، سمن، زيت، ندير انا بالدرسه بالثوم والمرسوه تاع الدجاج، الحميصه. وخليت كلشي يتقلى مليح ونمرق bien sûr. المهم قلت لكم الوصفة راهي كاملة، راني حطيتها لكم في القناة ديالي. هذا هو كان العشاء تاعي، كان كما قلت لكم كنت درت شطيطحة دجاج وكليت شيفلور، كنت زدت بشلاضه هكا برك ما صورتهاش معكم. ودوكا حبيت نشارك معكم واش شريت. هذه هي حبيباتي الحاجة اللي كنت شريتها رمضان، وشحال وانا حاباتو ما تقدروش t'imaginer، وشحال وانا حاباتو وشحال وانا متمنياتو. شوفوا باش نقول لكم زعما هكا نهار اللي كان زعما كشويه رخيص، زعما ما لميتلوش ولا غير لميتلو، mais دايما تبان حاجة واحدة اخرى ويروحوا منه mais هاد الخطرة حلفت قلت والله غير نلمهم من نروح direct نجيبهم، ما ندخل حتى الحانوت تاع الماعن. المهم باش ما نطولش عليكم، كيما راكم تشوفوا شريت هاد la marque. شوفوا الصراحة كنت حابة نشري بومان mais غلاو بزاف، هذيك ما قدرتش باش نشري بومان. اش يعني حوست هذا شيتو من الحاميز، وشتو في الحاميز تلقاو انواع واشكال كيما تحبوا، يعني في الحاميز تلقاو كلش كيما يقولك غير باباك ويماك اللي ما كاش. اكيد انتي ودراهمك، يعني تلقاو بزاف les modèles، تلقاو بزاف الاحجام، يعني تحبوا الصغير الكبير. المهم انا بعد ما درت قلت لكم كنت حابة نشري بومان mais لقيتو غالي، زادوا بزاف شي، وليت شريت بعد ما حوست كل شيء هاد la marque Robuste. هادي على كل حال هي la marque يعني معروفة من البكري، mais مؤخرا tellement كثروا les marques بزاف اللي جاب لي ربي ولات ما تبانش ولا ولينا ما نسمعوش بها. كيما شفتوا خياتي فيه 1800 واط، double crochet، ويرفد 8 لترات، يعني 4 كيلو. انا شريته شوية كبير، حبيت هذاك الصغير كامل، حبيته هكا شوية. المهم حبيباتي كنت شريته تان في ال gris، زعما شريته على حساب الكوزينة، على حساب la machine à laver، électroménager ديالي، يعني في ال gris la plaque وكلش. و bien sûr دوك نفتحو معاكم وتشوفوه الداخل كيفاه جاي. ان شاء الله العقوبة لاي وحده ما عندهاش، ان شاء الله ربي يقدرك وتشريه برك. لازم تقصحي قلبك شوية، يعني لازم الانسان يزير شوية هكا باش يقدر يشري الحاجة اللي راهو متمنيها، surtout في الوقت اللي رانا فيه. على كل حال كما تعرفوا كلش غالي. المهم حبيباتي هنايا كما راكم تشوفوا كما قلت لكم نفتحوا معاكم bien sûr باش تشوفوا الداخل. على كل حال مازال ما سيتوش، مازال ما استعملتوش كامل، هذه اول مرة راني فتحته معاكم. هنا تجي في هذا ال lien ديالو، كما قلت لكم شتو يعني كبير، انا حبيته يكون شوية يرفد، ما حبيتش هذاك الصغير، قلت نشري هكا moyen، زعما ماشي كبير بزاف mais moyen كما قلت لكم، يعني يرفد 4 كيلو الله يبارك. وكما قلت لكم حبيباتي كانت في هذيك ال lien ديالو ندخلتو فيه، يجي فيه هذا، شوفوا يجي فيه واحد تاع الموسكوتشو تاع les génoises، يعني واحد تاع les pâtes كيما زعما كاسابلي ولا تاع ويجي فيه تان تاع العجين. هذا الخطا تاعو اللي يجي فوق هذاك ال lien ديالو، يعني كي نديرو هكا الفارينه ولا باش ما تضرش، نديروه هذاك من الفوق، يعني كي تحبي ديريه كي نكونوا نخلطو كما قلت لكم حبيباتي. وهذا normalement تاع les gâteaux، زعما كي نديرو الحلوة كيما الصابلي وهذوك الحلويات. وفيه يجي double crochet، هادو les crochets هادو تاع حاجة العجين، يعني وقال لي عجن السميد، كي نديرو السميد يعني يعجنو عادي. وانا هذاك واش كنت نحوس، ما نكذبش عليكم، شوف والله غير ما تهمني حاجة زعما الكاطو، صح هو من فاش مليح فاش يعاون في ال gâteau surtout في العيد، يعني في العيد كي يكون هكا هو يخلط وانت كديري حاجة واحدة اخرى، ولا كي تكون عباكم في العيد تكون كاينه quantité وكلش، يعني هذا فاش مليح. mais في الصح ولا غير كثر على جال العجين. المهم كما قلت لكم خياتي، ويجي فيه هذاك تاع كما قلت لكم تاع العجين، وهنا هذاك تاع ال réglage ديالو زعما تاع العجين وحده، تاع الجينواز وحده دايرين، وتاع تانيك حاجة les gâteaux وحده. وهذه هي حبيباتي كما قلت لكم، والله غير ما تقدروش تيماجينيو الفرحة ديالي، حبيت نشاركها معاكم. قلت هكا وتاني باش نحفزكم، دي هكا اي وحده حابة تشري حاجة نقول لك لازم هكا الانسان، ولا غير كاين ساعات وين تسمحي، يعني كما قلت لكم حبيباتي، يعني باش تشري حاجة لك يعني تسمحي هكا. كاين حاجات باك وين تكوني تشريهم، يعني تولي تنقصي باش تلمي هكا دورو على دورو دورو على دورو باش تقدري تشري هذيك الحاجة. وهذه يا خياتي كما قلت لكم ان شاء الله اي وحده راهي في قلبها حاجة ان شاء الله ربي يقدرها وتشريها. كان هذا هو الروتين ديالي لنهار اليوم. كما شفتوا حبيباتي روتين خفيف ان شاء الله يكون عجبكم مع مشتريات لشهر رمضان. كما قلت لكم جيت باش نشارك معكم الفرحة ديالي والعقوبة لكم كامل، وان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. نقول لكم حبيباتي ما تنساوليش برك هذاك ال j'aime، خلوا لي les commentaires ديالكم الشابين، واللي كانت اول مرة زارت قناتي نقول لك ما تنسايش ال abonner وفعلي الجرس هكا باش يلحقك كامل جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. تهلاو بزاف روحتكم والسلام.